ተጻፈ መጽሐፍ ናይ ሕሽ ቆረሳ እንዳተካይደ ዝርከብ ጣብዒስቲ أوزي عدمينا أخبركم نزا مصحف أبوي طعماي كتمرقوا أوزي ترخيكم زلهم كلكم أجايش بالطعمي كابلبي فلما كمسجن يفتو مصحف أحد تيم كان بحزبي نمزرجح بزح لعل تحتي كم زلوا كل زردو حقيو زام مصحف زيا وقعوا قتمي أبوي طعماي إلى كمزي نفريات واقعة نابزي نابزبي نمرقة كتبقع نبوزحات وجنات أبركتو اللوائيو فلما أبوي طعماي زبل تي كم رأس قداي مجمرتها سياميو نمجلس زاكل فلما أيو كتوشحن 4 نبدم صويان تجري ني مجمري عمت جازيت أني قوينا فأتخلقه مدلو أبتحدثه ما كاتكات النيران قتمي برنامجات نقرب لا مالتيو أو أبتا مدلو أنا دادله يدلو أسر زنوركو بول مركع وقعوا قتمي اسكي إليه أبوي طعماي بني ولادي لازة زي تقرص قص بحر جري مسيسيو بدحري إشعو تي تخطات علينا ناي راديو أدماسينا بوزح سب تقبلنا رقيبة بوزح سوون كاب تم تساتفتنا تا قتمي كتكسل تقديوم سلازي كاو جميرنا أي قارصنا ين كذا مالتيو كساب كل تشحن تجعتن نحمشت عمت ذاكر بتخطات علي بزي مقراز أب مدف تحدثه سنة إن تمحل لفستانيها أبوي طعماي كل بزي وقطاوي محوره وقداي أفتح عبرة السب زريء وزعزوه بناي ولادي لازة كنكف زقبوه نجر زنقفو كنكف زقبوه دما دقيفهم مخري زحلفو بناي ولادي لازة استحانس أيو بدحريو نهزانات بزطعم زناي ولاد مخري نهزانات بزطعم ميله وأودي ده 10 سنة كبابي يا تداليان يرى زام مصحف كوين جنت زقات مقناتات أونا قادمو بتجري حتمت زي تعم قناتات كوينوس أني حمارتيو جزي أحد لدما حزي إنه ني حتمت بقي عسنا في حزبي كتزرقح بقي على أو زي دما بركسورو وجنات لو زحق زني تمن ببايون مصحف عديقو ناي من بهدي زيادة عندما عمل التقيدو صحفيون زيادة كصحف كسرت مصحفتي نخبر كتون مرادي زخنمو نزي مصحف زي بمعداق قالت كسرتي ون ناب حزبي كزرقحم زحسكم بركس ولو سرحت لو سلازي أوزي كلكم جاكم تبركتو تمسك حزي زحجزكم وجنات دما كابلبي إيه كمسكن نهزانات دقوم مخرين كهبوهم نعوم سبلوهم كلهم كبابوهم كم زيد ما بلو بطعوم لسانهم سمعوني زوم دقاي سماعي هابكم أحد نقر الله أنا زمخركم انت تتعوتو أبترف قزاكم متعوتي بوتا كتمرصو ألكم أب ماخذ صرقيا كعسوم نصوات مع الصبوق كوينو زوم دقاي بسولات كبيت سعبينو ترافيك حدقا مكل خلوانا متنقاق باقا حاد قلعا ايو زربش ولدو مخرم زي سمع بحيلي حنقيدو ولدو خمهار انت زاربوه انت نسقنا تعبي توريروه
ملحاسو زلزيلو بدفرات يصرفهم قدف انتولو يملس أفهم نبؤ النديون زي خبر خوينو بمثل الاخ نلبا محزينو كمزين دابلا وترون تربشهم ولدو حزينهم بتكبار ولادهم بزغات امزي نزي ادراش زي تكال دمصيان تግራይውን ንዑመር ሙስጠፋ ብነጻ ተሓዊሩ ወዩ ከም ዝፍለጥ ኣብ ሰዓት እዚ ኣብ ሆቴላት ናይ ኣዳራሽ ክራይ ፈሪሖም ብዙሓት መናእሰይ ካብ ምረቓ መጽሓፍ ካብ ጉዳያት ዝሰርፉ ብዙሓት እዮም ትካል ድምጽያነ ትግራይ ግን ወደ እዩ ብምዋል ንዑመር ሙስጠፋ ኣዳራሽ ብነጻ ክፈቅደሉ ኪልዩ ብዙሓት ኣብዚ ሰራሕተኛታት ድምጽያነ ትግራይ እንዳረኹ የዝርከብሞ ብተማሳሊ ስድርኡ ከምውን ዕርቅቱ ኣብዚኹም ዘለኹሞ ናኻቱም ዝለዓለ ክብረለኒ ካብዚ ብተወሳኺ ብግጥመ ቢሉ ህፃናት ብስነ ምግባር ተሃኒጾም ንባዕሎም ንወለዶም ንህዝቦም ዝጠቕሙ ኮይኖም ከዓዊ ድማ እዚ መጽሓፍ እዚ ብወግዓዊ ግጥሚ ንህፃናት ዝቀረበ ሰሓቢ መጽሓፍ እዩ ስለዚ ኩላትና ብዓቅምና ድማ ክንሕግዝ ይግባእ ዝብል መልእኽቲ ክነመሓልፍሞ ሕዝውን ናብ መድረኽ ብምጽዋዕ ብዛዕባ እዚ መጽሓፍ እዚ ሓፈሻዊ ገምጋም እቲ መጽሓፍ እንታይ ከም ዝመስል ድማ ካብ ድምጽያነ ትግራይ ጋዜጠኛታት ካብ ዝኾኑ ማሙዬ ነጋሽ ናብ መድረኽ ብጣቕዒት ሰኒለይ መሳርሕትና ናይ ግጥሚ محزايون عمر مصطفى انقع داس ولك انقع فتصمك قبل فتو مسارحتي عمر مصطفى بتمرتي بمويا قديمون زوسله بتساتفو قطمون قدمي غازيطኛ مخانو جميرو نوح استساتفي دحر ناتو قطمي برغلتا مصحف مستحتمه تاو قربا اوان يوني بزعبا نسو صحافهم قطمታት بقص بحري أبويت عماين نعو زقربو ناريتر ويدما تراخن كريئة حلافنت كابهاون نجن أو زمدرخون واتي أصل زلهم قرب نجاري لأخورد كابتوم أب مدب تحدث زنورو تحسطات حتصار جن أتزيا مكرتي حتصار جن حسابك تقلص الله حتصار انت دليخات تنقفلا حتصار تدليخات تستمرلا تحسطات مدب تحدثو تحنتئة مكرتي مدلاو نيرا امبار نعمتات كم تزبلو نشدش تشوعات عمتات كاب كلتشان 4 كساب كلتشان تشعتن بمدب بتحسطو ملكع زقربو زنبره بدحريو كم بحدش اوشتو اسريصون صنيسون بهصانات ملكع غيريو ناب أنببتي أقربلنا زلوا إذا مصحف زيا أبزا مصحف زيا 29 رأس قديات علو أتوم رأس قديات كم زيناي قدمي بحري بحصرتن حرياتن قالات زتا صحفو ويدم حرق زتا صحفو يكونون رأس قديات يوم حسابات يوم بدحريو أبوشتي ناب تقد مخطات خلخا جن كابتوم متانا قالات دمصاتو معاره ممصا بيت موقع زولونا يقطمي بحريات جن اما ليا زتصحفتيا ابزا مصحف زيا توم صحفات ويدما ابويت عماي زمخرم ويون تتراخي كم مأتو غيرنا ابويت عماي زقربلهم طرح ايكون انت ملخت زحلف بملكع سلون اموداتا دارغام مبزحتي امالي قال اموداتا اتقطمي سهل له نتكوانا بجبري زجلس أتوم قد متهات دما نهز أنا بزمتونه نعدم نسب تقع عدمون نعبيدي من الوقت عيني مدخام زلوم أكلات بزنب بملكو أب تجراي بتجري الناس تصحفوا بركزولو نهز أنا تمسحفت له نساتهم كل تعين تحسوا يزلوم حدا وين وري أنا ورز مسلو سنك علاتيهم كالأي أكاديمية وصحفاتهم إذا مصحف زي أجن مخراوي بقدماوي وقعي ملكع مخري تقرب كوانا
እትገልጽ ባዕሎምቶም ህፃናትን ወይ ድማ ቶም ከምሁሩ ዝተሓረዩ ገጸ ባህርታት ሰባት ማለት እዩ ወኪላ ኣትቀርብ ነበረ መብዛሕትኡ ግዜ ብእንስሳ ኢና ንምስል ንእንስሳ ኢና ጥበበኛነቱ በሊሕነቱ ወይ ዓቃልነቱ ወይ ካልኦት ነገራት እነስተምህረሉ መጽሐፍ ኣቦይ ጥዑማይ ወግዓዊ ግጥሚ ግን ሰባት ባዕሎምቶም ህፃናት ዓበይቲ መናእሰይ ኮታስ ዝተፈላለዩ ኣካላት ኣብቲ ጽሑፍን ኣብቲ ስእልን ገጸ ባህሪ ገይራ እያ ገሊጻ ዘላ እሞ ወግዓዊ ጽሑፍ ንህፃናት ወግዓዊ ግጥማዊ ጽሑፍ ንህፃናት ብምዃና እውን ምናልባት ክሳብ ሕዚ ካብ ዘንበብክዎም መጽሓፍቲ ህፃናት ፍልይ ዝበለ ቅርጺ ዘለዋ እያ ነዛ መጽሓፍ እዚኣ ኣመሪቕና ክንገዝኣ ከለና ክልተ ነገራት ኢና ንዕውት ሓደ ንገጣሚ ጋዜጠኛ ዑመር ሙስጠፋ ናተዋውዕ ኣለና ካልኣይ ድማ ነታ ንዓመታት ብሕማም ኩላሊት ትሳቐ ዘላ ክብርቲ በዓልቲ እንድኡ ንሕግዝ ዘለና ማለት እዩ እሞ እዛ መጽሓፍ እዚኣ ገዚእና ደቅና እናስተምሃርና ንዕመር ኣተባብዒና ንኽብርቲ በዓልቲ ብየቱ እውን ንኽትሕከም ንሓግዝ ክብሪ ሃበለይ ኣመስግነኩም ዓርኪ ምረፁታ ዝኾኑ መኻይዲ ብሰናይ ዝጓዓዝ የማን መንገዲ ንፅቡቕ ዝመክር በዓል ፅቡቕ ኣመል ቅንዕና ዘመልኦ ዕርክነት ምቕፃል ንስኡ ጠቃሚ ምስ ርፉዕ መሓዛ እነተሓባበርካ ምስራሕ እየ ገዛ ምጥንቃቕ የድሊ ኣብ ምምራፅ ዕርክነት ፍጹም ኣየድልን ኣብ ሸለልትነት እንድሕር ሃልዩ መሓዛ ዘውዕውል ኣብ ቁኑዕ መንገዲ ንኽምለስ ንምጋር ዝኣቢ እንተኾይኑ ከይልክመኩም ብኣጋም ርሓቑ እዩ ዘዋፀኩም ዝኸበሩ ኣባ ጥዑም በረሀ ኣብ ካቶሊካዊት ቤተ ክርስቲያን ቆሞስ ልደታ ማርያም ዝኸበርኪ ሲስተር መድህን ተስፋይ መተሓበሪት ማሕበር ደናግል ደቂ ፍቅሪ ትግራይ ዝኸበርካ ኣይተ ገብረ ካሕሳይ ወይ ገብረ ኢሮብ ነባር ተቃላሳይን ኣመራርሓን ዝኸበርኩም ካብ ዝተፈላለዩ ትካላት ሃይማኖት ኣብያተ ጽሕፈት ዝመጻኹም ኣጋይሽ ከምኡውን ቤተሰበይ መተዓቢተይ መሓዙተይ መሳርሕተይን ካልኦትን ዕዱማት ኣጋይሽ ፈለማ እንኳዕ ናብ ስነ ስርዓት ምረቓ መጽሓፍ ትርጉም ምንባር ፍልስፍናዊ ህይወት ብፁዕ ኣቡነ ተስፋ ስላሴ መድህን ብዳሓን መጻኹም ክብል ይፈቱ በዚ ዕለት ነመርቆ ዘለና መጽሓፍ ኣብ ዙርያ ህይወት ታሪክ ኣቡነ ተስፋ ስላሴ መድህን ዘድሃበ ጥራይ ኣይኮነን የግዳሲት መጽሓፍ ብፁዕ ኣቡነ ተስፋ ስላሴ መድህን ንኣጠቓላሊ ጉዕዞ ህይወት ደቂ ሰባት ዙርዩሉ መነፀር ካብ ዓሚቕ ፍልስፍናዊ ተሓሳስባን ርዲእትን ካብ ባሕሪ ብጭልፋ ከም ዝበሃል ዝተዳለወ መጽሓፍ እዩ መጽሓፍ ትርጉም ምንባር ነውሶ ወከፍ እንጥቀመላ ዕለትን ሰዓትን ተጠቒምና ንምንታይ ረብሓ ኢና ንውዕላ ትርጉም ህላወና እንታይ እዩ ከመይ ኢና ንነብር ናበይ ኣንፈቲና እነምርሕ ዘለና ዛጊድ እንታይ ዓሚምና እንታይ ከይተርፈና ምንባርና ትርጉም ኣለዎ ዶ ናትና ምንባር ንናይ ካልኦት ምንባር ዘስፍሕ ድዩ ዘፅብብ ዝብሉን ካልኦትን ብዝምልስ መንገዲ ብስፍሓት ተዳሲሱ ኣሎ ፈጣሪ ንኹሉ በብዕለቱ ሓዱሽ ገጸ በረከት ሽልማት ምስ ኣዳለወ እዩ ሓዱሽ ፀሓይ ሓዱሽ መዓልቲ ሓዱሽ መንፈስ ገለ ሰባት ነቲ ዝነብሩሉ ቅዲ ህይወት እንከይቀያየሩ ደጋጊሞም ብምንባር ህይወት ከሰልችዎም እንከሎ ገለ ድማ ቅዲ ህይወቶም ማእዝናቱ እናስፍሑ ነውሶ ወከፍ መዓልቲ ኣብ ተፅዕኖ ህይወቶም እናቀያየሩ ዝነብሩ ጠቢባን ከም ዘለዉ ግልፂ እዩ እምበኣርከስ ምስ ብፁዕ ኣቦና ኣብ ዙርያ እዚ ኢና ብዕምቆ ተውጊዕና ስለ ዝኾነ ድማ መጽሓፍ ትርጉም ምንባር ንዝሓለፉ 4 ዓመታት ብዙሕ ዝተደኸመላ መጽሓፍ እያ
أبات عمبرة بخبري عدمولي ጋዜጠኛ መዝገበ ጎይታኦም እንቃዕ ንድርሰት ራብዒት መጽሓፍ ኣብጽሐካ እዞም ክልተ ሰባት ደራሲን ብፁዕ ኣቡነ ተስፋ ስላሴን ዘራኽቦም ግሩም ዝኾነ መድረኽ እያ እታ መጽሓፍ ንሪኣ ኣጋጣሚ ኮይኑ ወዲአያ ኣለኹ እታ መጽሓፋን ምክንያቱ ዓርከይ መጽሓፊ ወዲአያ ዝወድኣ ኩሉ ምክንያት ከዓ ኣናብባኣ ቀላል እያ ካልኣይ ብፁዕ ኣቡነ ተስፋ ስላሴ መማህርተይን መካህንተይን መሳድደይን ስደት ናይ ትምህርቲ እያ ካልእ ስደት ከይትወስድዋ ምንተዚ እንታይ እየ ተዓዚበ ሓደ ሓታታይ ሓደ መላሳይ መብዝሕቲኡ ግን እቲ ጋዜጠኛ መዝገበ ዝሓተን ሕቶ እዩ ንብፁዕ ኣቦና መልሲ ሂቦም ዘለዉ ኣቐድሙ ሕቶታት ሂብዎም የለን ካብ መጽሓፍ ከም ዝተረዳእኽዎ ራንዶም እዩ ኣጋጣሚዮም መሊሶም ዘሎ ምክንያቱ ኣብ ገገሊኡ እቲ ሕቶ ነዊሕ መልሲ ዝሓተት እናሃለወ أحسير أبيلهم يوم مليشهم زلوا أبقى لي أون إجي أس كزلا يحشني أبزي من تبتكن أي تأتوا إدكن والشيخ أبيلهم قال لي أتون كي تكرك أراوين اللانديا أبزي ملكة الناس أي زاربين زبيل وين رخيب إلا الله من تزي بقات أم بقنع حتى تلو بقنع حتى مليش الله سلازخنا قرم تحتتين ملاسين كوينو ملو بحدا وجن بخمي أزري كم قفن هبي مبربراي نهبني إتي معار أبونا تسالسي يوم جن إتي معار قراري شغريبو زلهم غازت أنيا مزقبي كم حنتي التحلة بالحمي سبا أبونا تسوى سلاسي هوينو ملو نسو حلاباي كوينو له كم زقدح بحري هوينو ملو كدا حيكعا غازت أنيا هوينو زلو من تزي نسو زي حتى حتى بعلم زمسوا يبلون من تزي زعبه حيلي زلو منشي أبونا يخون امبر أبتبابنا يزو غازت أنيا أرئيستيزو مصحف نكرن كلنا بعلو ترجم من باريو زبل بزعبه هيوتي هيوت كعا حسب الله رديت الله قعزله مكنياتو هيوت نعقبه فوق يكون نيلو زلو فلسفناوي يزبل زلو فلسفناوي هيوت أرئيستنا يزو مصحف بتعمي يو سحبني ترجم من بار أرئيستي مريزكا مزقبة نعبونا تسفى سلاسي رخيبكا نابزو درجة زي كك على فلت من مخانو مكوا بتوسنا ملكع بتلفا كنفلت بمقباركا مجمريا نعخا نتو مستوعالكا نتو طبابكا اندقنا خعا ياو بزحات زي دفروا نقر مدفاركا عبي خبرن عدان علمني እግዚአብሔር ይሃበልና ብለካ አይደሊ ብፁዕ አባታችን አቡነ ተስፋ ስላሴ አነ በቀረባ ዝፈለጥኩም አብዙ ጸገም ሰዓት እየ ሓደ ጊዜ አብዙ ያው ጦርነት ሰዓት ከፖሊስ ኮሚሽን ሰባት ኸይዶም ተላይኾም ክልተ ነገር ሓቲቶምዎም ሓደ ምናልባት ያው ናይ ሚንስ ኦፍ ኮሚኒኬሽን ስለዘይነበረ سلك كنهبكم سلك خدولو دو إلهم مستحتتو أنا سلك زدوللو ساعات هزبي سلك مسترخة بأيو إلهم مليسهم كلايكعا بزعبخو مسي سبت شاغلو سلازلو فوتو ختلعلو فوتو دخنا لكم مسبلوهم فوتو ون زلعال أنا هزبي فوتو خلعال كخل كلو إلهم يوم مليسهم أف صلاة إخوينكا كم زي عينت قوام موساد
ካብኡ ከዓ ብዝሓለፈ እናበልኩም ፀኒሕኩም ኢኹም ብጣዕሚ ንህይወቶም ዘስግእ ዝኾነ ጽሑፋት ናብ ዓለም የቃልዑ ነይሮም ترجم منبر فلسفناوي هيوت تبل مصحف بزح عمق مسترات زحزت زعبايا هذه مصحف مسنببكو حزر بزبالة أبشو عندتات فلسفناوي حركات كفيلة خريئيو انتفتنكو انكتو جن أنا كابزو سنوني لعلي مخانو آية أرانن زن شوعته عند تات فلسفناوي حركات قداميتي واغا هيوت fundamental value of life زبليو تخالئتي هيوت انكتن نزعان تقبرو instrumental value of life تسالسيتي تزامادي واغا هيوت relational value of life رابعيتي هايمانوتاوي ومنفساوي spiritual or religious meaning of life كابو بمقصال هيوت تقودا اينتين بحتاونتين fragility and uniqueness of life كابو بمقصال كتتاوين شبوط ناي هيوت ترجم the value of the practical terms of life شاوعيتي life and achievements زبلو شوعات فلسفناوي حركات ايه كريوز مكركم مستر لملم ردا يزبحل محبر دناقل دق فكري أبالية ياو أبتحتي كاثوليكاويت بيت كريستيان مالتي ياو تو مصحف بزعبهم كتصحف كله نمن إسي ناوم من إسي ناوم زلوه نادا يرئي ناتوم نايابونا تسفى سلاسي عبي مخانوم زيت نجار اللوم بزح زسرحون بزح زفلتون بزح زخونة أبو مخانوم يجلس إليه حسب بزو مزحف من إسای من البته بهیوتسی کمیلو خنبر کم زلوا كفتو مزحف كفتو هیوتم کم مهاری کال زبل جمتیو زلنه سمي هايل سلاسي بينا زمت أخلو كاب كتما أقرأ بحق دس لوليو منبر زبالسي بزحيتو منبر هيوت لولو منبر مالت زو منبر زي كلنا بريو أبراند على حدرينا بريو قبلتنا من ما وروز نبرلو إن أب فليز لخا بفلسفنا بمصحف عالم كفولت أبز قبا هيوت بزغير كنا مهارلو بنخل فلسفنا وبزلو منبر كعنيو سلازي بعدو تسم منبر لزبل دستاي وسن يقولون قنجو منبريو أب عالم بزحي خات نبر أير جزء خات نبرخ مغز كذا أير عندنا موعي أير كع جزء خات نبرخه إحنا قنا بستما شاشة من واو خوينا نام من باو كلتنا بتعمز دخمة يزوم صحف زي كعسلتن في مثل كم زرع هو مو منبر ذوي الهوت بحكي لما نأسينا ون كنا قرار صوت قبلنا أيو كافتهم زين بابو بزح كم نجار كم زين لوا سمع له كدمي وين كمز خلهم ناي أبونا تسفاس الله سي استوسنا عفلت أصل زلني صبوق كم نجار زلوا مصحف مزجبة خمس صحافة الصاون كان بيبا تفتي من رأى تركيبون توم زين بون زحلفوا ملئكتي بقرب كتاتل يمزيه صبوق من غير كم زين الواقعات تسفاي قبل كان بيكله وقع كم تأمني نكال أوتون نعاي حاجز كوينا نكال أوت كحلفون
ክትሕግዘኒ ኣዝብል ተስፋ ኣለኒ